مرحبا أصدقائي، ما هو حرف اليوم يا ترى؟ إنه حرف الكاف. كا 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 كا، حرف الكاف قادم. كا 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 كا، حرف الكاف آتم. كلمة كتاب تبدأ بالكاف، حرف جميل. كا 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 كتاب. كا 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 كتاب. كتاب يبدأ بحرف جميل، الكاف. كتاب. مرة أخرى، مرة أخرى. كا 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 كا، كتاب. انظر إلى حرف الكاف. أحب قراءة الكتب. هيا نردد معا. كا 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 كا، كتاب. كا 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 كتاب. الكتاب يبدأ بحرف جميل، الكاف.